ممنوع على النساء في سوريا قيادة السيارات. هو آخر ما أعلنته المجموعات الإرهابية المسلحة في سوريا. الإعلان الذي نشره موقع عربي بريس بالرغم من سخفه إلا أنه يوضح جيدا مدى ظلامية الفكر المتطرف الذي تحمله تلك المجموعات الإرهابية، الذي دفع الشعب السوري من دمائه الكثير والكثير جراء تلك الأفكار المتخلفة والعفنة التي جاءوا بها من أسيادهم في دول الظلام والجهل. نص بيانهم نص على منع جميع النساء من قيادة السيارات منعا باتا، ومن يخالف هذا المنع سوف يطبق بحقه العقاب المناسب. إعلان يظهر نوع الحرية التي يخفون تحت مسماها قبحهم وإجرامهم وتخلفهم. فأي حرية يريدونها هؤلاء؟ حرية يقتل فيها الإنسان فقط إذا عبر عن رأيه، حرية يسفكون من خلالها دم الأبرياء وينهبون ممتلكاتهم. أي حرية تلك التي تحبس المرأة السورية والتي تشكل نصف المجتمع في البيت؟ يريدون حرية الدماء، حرية القتل والإجرام والتعذيب، حرية سوداء كما في نفوسهم. منع المرأة السورية من قيادة السيارة هو أول الرقص، فعند هؤلاء الكثير والكثير من الجهل والتخلف، فغدا ربما يخرجون علينا بإعلان جديد يحرم على المرأة السورية شراء بعض أنواع الخضروات وصناعة السمبوسك والنوم بجانب الحائط والكثير من الفتاوى التي ما أنزل الله بها من سلطان إلا عند أسيادهم، فهو متبع عندهم. يلزمون المرأة بأشياء أخرى تسخف من قدرها وتحط منها. المرأة السورية التي مثلت عبر التاريخ عنوانا للحضارة والقيم الشرقية الأصيلة، والتي كانت وما زالت جنبا إلى جنب مع الرجل في كل الميادين لبناء هذا الوطن.